السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة الأعزاء، قسم اللحام وتشكيل المعادن، الصف الثالث، الفصل الرابع، المشاريع وحساب الكلفة. كيف يمكن للطالب حساب الكلفة؟ تمرين رقم 1: لحساب الكلفة الإجمالية لعمل منضدة من الفولاذ منخفض الكربون أبعادها 150 في 75 في 90 سنتيم من حديد زاوية ذو قياس 1.25 إنش وبسمك 5 ملم باستعمال سلك لحام رمزه E6013 وقطره 3.25 ملم، وماكينة لحام القوس الكهربائي اليدوية، إذ علمت أن أسعار المواد كما في الجدول لأدناه. ملاحظة: الإجابة تكون في حقل السعر الإجمالي. هناك جدول يتكون من التسلسل والمادة والسعر للمفرد بالدينار والسعر الإجمالي. 1. حديد زاوية ذو قياس 1.25 إنش وبسمك 5 ملم بطول مقداره 6 ملم. عدد الروطات 3. السعر للمفرد 12,000. نحسبها في 3. 12 في 3 يساوي 36,000. 2. سلك لحام رمزه 6013 قطره 3.25 ملم. عدد 12 سلك. السلك الواحد سعره بالمفرد 50. نقول 50، نجمع 50 في 12 يساوي 600. النقطة الثالثة: حجر قطع للمنشار القرصي الكهربائي عدد 1، سعره 5000 بالمفرد، 5000 بالإجمالي، السعر الإجمالي. 4. حجر تجليغ لماكينة التجليغ الكهربائية الكوسة الطيارية عدد 1، سعر الحجر 2000 في السعر المفرد وكذلك بالسعر الإجمالي 2000. 5. فرشة صبغ قياس فرشات صبغ قياس 1.25 إنش عدد 3، السعر المفرد 1000، السعر الإجمالي 3000. 6. علبة صبغ ربع غالون مضاد التآكل عدد 3، سعر المفرد 2.5، سعر الإجمالي 7.5. مخفف صبغ عدد 2، سعر المفرد 500، سعر الإجمالي 1000. أجور نقل 1000 دينار. المجموع وبعد جرد المواد نقوم بالمجموع الكلي. نقول 36,000 زائد 6000 زائد 5000 زائد 2000 زائد 3000 زائد 7.5 زائد 500 زائد أجور النقل. نشوف ايش قد الإجمالي الكلي نحسبه أخوان.